السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الامور هانيه؟ اش كتعاودوا؟ مبروك عواجركم. واخا معطلة بزاف، بعدا نسيت السلام تاع الدراري، حيت انا كيتفرجوا فيا الدراري اكثر من البنات je pense، هادشي اللي كيطلع ليا. مبروك عواجركم واخا معطلة. اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ الامور هانيه؟ كيف غاديين مع هاد الصهد ومع هاد الحرارة؟ الصهد والحرارة بحال بحال. ايوا كيف ما كتشوفوا معايا، انا راه اليوم جيت مشيت لايكيا مع مالين الدار، ولكن اش غنعاود لكم، الصهد اللي في ايكيا اكثر من الصهد اللي في الزنقة. ماشي الصهد ديال الاثمنه، واحد الاثمنه طالعين هادشي vraiment. انا وليت باغا غير نهرب نسلت دوك الاثمنه، دوك les عرفتي ديك les prix اللي كاينين فيها. عرفتي هاد الكرسي هذا راه واقيلا داير واحد صغر منه داير ب2000 درهم، صغر منه داير لاش من 2000 درهم، 4000 درهم واحد صغر منه. عرفتي دابا هما عندهم les salons الصراحة زوينين، هما كاينين كاع les articles اللي كاين زوينين الصراحه، ولكن خاص الواحد يحك جيبو، يحكو مزيان، يحك جيبك مزيان باش يلاه يلاه الانسان الصراحة يتقاد مع دوك الاثمنه. الصراحة دوك الاثمنه ماشي ديال الدرويش وماشي ديال ايكيا الصراحه، حيتاش كيف ما كتعرفوا في l'Europe راه ايكيا زعما ما كاينينش زعما فيها des prix مناسبين، ماشي لديك الدرجه، راه vraiment العافية. هما les salons الصراحة عندهم واعرين، الديكور حتى هو واعر، زعما كيعطوك حتى افكار زعما كيفاش تجهز الغرفة ديالك، كيفاش تجهز الصالون ديالك. ولكن شوفوا بحال مثلا هذا زعما chambre à coucher زعما الصراحة واعره، ولا بحال مثلا زعما كيكون شي واحد كيكون داير ديك ال salle زعما اللي كيبغي كيتغولاكسا فيها، صراحة زوينين، كيعطيو des idées زوينين، ولكن صراحة الاثمنه طالعين. حنا من الدوران كاملين خدينا غير الفوطات الصراحه، ولكن هذوك الفوطات الصراحة يستاهلوا داك ال prix ديالهم، حيتاش ال qualité زوينة وصراحة زوينين زوينين، كتحس بال qualité ديال الفوطه زوينه، ماشي بحال دوك الملسيين اللي ما كيمسحوا والو. ايوا هذا ما كان، والله يصاوب الجميع، هادشي اللي غادي نقول. الصراحة الانسان يتمشى على قد جهدو، الانسان ما يتعلقش فين يتفلق، كل واحد يتمشى على قد جهدو، حتى واحد ما يتعاند مع شي حد ويقج راسو. الانسان ياكل يشرب يفرش على قد جهدو، وربي اللي كيرزق اي واحد، والله يسهل على الجميع. وبسلامه عليكم، bisous.